هلا كل اللي بحبونا بضلوا معنا لانهم بحبونا، مع انه هن عندهم خيار انه يفلوا. هلا مش ضروري، لانه بالعلاقات في شيء اسمه صمغ خفي. يعني مرات مثلا الصمغ بيكون الخوف من الوحده، نحن بنفكر انه بنضيع بلاهم، مع انه ممكن نحن بنضيع بوجودهم. مرات الصمغ بيكون الوعود انه نحن ما بدنا نخذل هيدي القصة اللي عم نعيشها، هيدا الحلم اللي عم نعيشه. مرات الصمغ ممكن يكون الذكريات، انه الماضي حلو بس الحاضر صار بيوجع. مرات الصمغ بيكون العادة، ما بقى في حب بس نحن تعودنا، والتعود هو أقوى عاطفة. مرات الظلم هو الصمغ، لأن نحن بنخاف إنه نظلم حالنا أو نظلم الشخص الآخر، وأقسى أنواع الظلم إنك أنت تجلد حالك. فمرات بدك تسأل حالك إنه هيدا الصمغ اللي هو ملزقني بمحلي، هل أنا بهيدا المكان الذي يليق فيي؟ هيدا الصمغ بيعمل مثل غشاوة عيوننا وما بنقدر نشوف الأشياء صح. فاللي بدي أسألك إياه إنه أنت باقي بالعلاقة لأنك بتحبها عن جد أو لأنه في صمغ؟